اسمع بالتسجيل. لو اصيل. صديقاتك قاعدات يمك، وحده شغلت رحمه وحده شغلت اصيل. اسمع اصيل بصراحة. اصيل. حقيقة هي بدون مجاملات ولا شيء، هي لا، نجمه أنت كنجوميه رحمه. حقيقة انت قعدتي على هذا الكرسي لحد هسه انت جدا صريحه. صريحه كثير. اصيل. اصيل. اي. سامعت لها sorry، حافظت لها اغاني؟ احب اغانيها ايه. كلهن؟ احب كثير، انا احب شنو اغانيها. اكثر قبل اغنية تحبين؟ احب خلك بحر، احبها بالخليجي، انا كثير الاغاني الخليجية كثير احب صوتها. خلك بحر، في هذه نسيتها والله، بس في كذا اغنية يعني احب لها قديمين، انا احبها قبل لا تصير يعني بالهالشهره ما شاء الله يعني. اي والله كنت اسمع لها من زمان.